هذه رسالة للناس اللي راهي تروح للعمرة والحج ومخليه موراها دين كبير، خابطه الناس 100 مليون، 200 مليون، من بعد كي تتكلم معاه يقول لك والله ما شاء الله راني في نعمه. ايه، على بالي راك في نعمه، بصح ولكن كيفاش راك تروح للعمرة والناس راهي تسالك 100 مليون، تسالك 150 مليون؟ كيما لحقتني رسالة البارح 11 تاع الليل. الانسان يعني عندما يريد ان يذهب الى العمرة والحج له شروط. اقضي الدين ديالك. خلينا اذا الانسان يكون عنده دين، راه متفاهم مع صاحبه، يقول له نهار يفرج عليا ربي ان شاء الله راني ندير. امين. يروح عنده قال له خويا رزقني ربي العمرة، يقول له روح، وكي تجي فرج ربي. اما انت باش تروح للعمرة مخلي موراك دين كبير وما راكش سامع بالناس.